السلام عليكم إخوتي الأعزاء، معكم سليم من الجزائر. أريد أن أرحب بكم في قناتي والتي تهدف إلى تطوير هواية تربية الحمام والطيور بصفة عامة وكل ما له علاقة بالطبيعة. في هذا الفيديو إخوتي أردت أن أخصصه للتكلم عن تربية الحمام وعن كيفية التعامل معها وشروط تربيتها، وسأحاول الإجابة عن بعض الأسئلة، وهي: هل تربيتها صعبة؟ وعن كيفية التعامل معها. وسأقدم لكم إن شاء الله بعض النصائح والإرشادات التي تساعدك في تربيتها والنجاح في هذه الهواية الشيقة. وقبل البدء إخوتي الأعزاء، أولا أريد أن أسألكم: ماذا تعرف عن طائر الحمام؟ سأجيبكم عن السؤال وأقدم لكم تعريفا لطائر الحمام بشكل عام. يعرف الحمام بأنه من الحيوانات التي تستقطب العديد من المربين حول العالم، وله شعبية كبيرة، بما أنه من الحيوانات التي كان الإنسان يربيها منذ القديم. فمنهم من يتخذها للزينة لألوانها وشكلها الجميل، ومنهم من يتخذها مصدرا للرزق أو الأكل، ومنهم من جعلها رياضة كالحمام الزاجل. فالحمام من الطيور التي تعيش في جماعات، حيث تتواجد في أماكن كالمدن والأرياف، ونادرا ما تعيش في الأماكن الباردة والنائية. يمكن أن نخصص أو نحصي ما يقارب 49 فصيلة للحمام و308 نوع حول العالم. يعشق الإنسان الاستمتاع بتربيتها، فهي تعطيه الشعور بالسعادة وتزيل القلق وضغوطات الحياة والعمل. كما يستمتع الكثير بالنظر إليها وهي تحلق في السماء فتبهجه، فهي عبارة عن رياضة وشغف ومتعة للحياة. يمكن اتخاذ الحمام كمشروع في البيت، والتي يمكن تربيتها بأقل التكاليف وتجلب ربحا جيدا مع بيع فراخها. والآن سأعطيكم الشروط الأساسية لتربيتها وإنجاحها، ولكن سنقوم بالإجابة عن الأسئلة السابقة. أولا إخوتي، هل تربيتها صعبة مقارنة بالطيور الأخرى؟ فتربية الحمام ليست صعبة، بل تحتاج إلى الصبر والعناية فقط، وهذا يعود لطبيعة الحمام، فهو من الطيور المقاومة لجميع ظروف المناخ، كما تعرف بمناعتها القوية، رغم معاناة بعض المربين من هذا المشكل لملاقاتهم للعديد من الأمراض والتي تستعصي علاجها. ولكن أرجحه أنه يعود للتربية السيئة عديمة الشروط، وهي متنوعة التغذية، حيث لا تمثل مشكلة للمربي، وتكلفة التغذية تعود إلى العدد الذي عندك من الحمام. واستهلاك الحمام للتغذية يكون أكثر في فصل الشتاء أو عندما يكون لها فراخ لإطعامهم، لكن ليست بالكم الكبير، بل لن يلاحظ المربي هذا الأمر، والربح منها أكبر بكثير مقارنة بتكلفتها. ثانيا إخوتي، كيفية التعامل مع الحمام؟ وللإجابة عن هذا السؤال، يجب على كل مرب أن يوفر بعض الشروط اللازمة في تربية الحمام، ومن بينها إخوتي الأعزاء المكان، حيث يجب على كل مرب أو مبتدئ أن يوفر مكانا للحمام والذي يكون ملائما، فيجب أن يكون بعيدا عن الرياح والتيارات الهوائية خاصة في الليل، وأن يكون جيد التهوية، وحبذا أن يكون معرض لأشعة الشمس النافعة لهم، ويكون مكانا يقيهم من برد الشتاء وحرارة الصيف. وأماكن تربية الحمام تكون يا إما غرف أو أبراج أو غيرها، فكل شخص يربيها بالطريقة التي يحبها والتي هي معروفة في البلد الذي يعيش فيه. كما يجب أن تكون لها باب مغلق ونوافذ، وتجنب وصول القطط إليها وغيرها من مفترسات. وهنالك من يربيها في أقفاص، وأنا لا أحبذ هذه الطريقة في التربية، لما يتطلبها الأمر من عناية كبيرة وبعض الأمراض التي تأتيك بكثرة. فخلقت الطيور وخلق الحمام ليطير، ولكن بدون مضرة للجيران أو الناس. وثاني شرط إخوتي الأعزاء ألا وهو التغذية. فكما هو معروف عن طائر الحمام، فهي من الطيور التي تتغذى على الحبوب الجافة المتنوعة،
فلهذا وجب على كل مرب أن يوفر لطيوره غذاء متنوع ليجعلهم بصحة جيدة لمقاومة عوامل المناخ الصعبة. كما يمكن لكل مرب أن يقدم لهم غالبا القمح والدخن والذرة وعدس وشعير. كما هناك أنواع من الخلطات للحمام تباع في الأسواق ومحلات الطيور. ومن النصائح المهمة التي أقدمها لكم هي جعل تغذية أساسية مكونة من قمح خاصة وذرة وخبز، فيمكنك تقديم الخبز لهم يا إما مطحونا أو وضعه في الماء وتقديمه لهم، فهي تحب الأملاح الموجودة فيه، والخميرة مفيدة لهم حيث تعتبر بكتيريا نافعة. وإطعام الحمام يجب أن يكون غالبا مرتين في اليوم، في الصباح وبعد صلاة العصر. وإن كانت لها فراخ من الأفضل توفير الغذاء لهم طوال اليوم. والماء يجب تغييره يوميا مع الحرص على وضع قطرات خل التفاح فيه، وإعادة تنظيفه يوميا أو وإعادة تغييره كل يوم مرة على الأقل. نصل إلى الشرطي الثالث في تربية الحمام، ألا وهو النظافة. النظافة من السبل الضرورية لتربية الحمام. النظافة من الركائز التي تقيهم من الأمراض، حيث يجب على كل مرب تنظيف عش الحمام أو المكان المخصص لهم مرة في الأسبوع على الأقل. وكما يجب على كل مرب منع أي تسربات داخل العش، فتواجد المياه في أرضية المكان هو المسبب الرئيسي للأمراض بأنواعها، حيث يؤدي تبلل البراز والأوساخ المتواجدة في أرضية المكان إلى تكاثر البكتيريا والطفيليات، مما يؤدي إلى أمراض عدة منها السالمونيلا والكوكسيديا والكنكر. كما أنصحكم إخوتي الأعزاء بوضع الرمل في أرضية اللوفت ليمتص الرطوبة المتواجدة في الأرضية. كذلك هو مفيد لعدم تلاصق البراز في الأرضية، وذلك ليسهل عليك عملية التنظيف والمجهود الزائد. كما ينصح بوضع كمامة قبل البدء في عملية التنظيف لتجنب استنشاقك للغبار المتطاير في الهواء، فهو قد يسبب لك الحساسية أو أمراض تنفسية، فالوقاية خير من العلاج. ويمكنكم متابعة الفيديو السابق الذي تكلمت فيه عن كيفية تنظيف بيوت الحمام وما يجب وضعه في المكان. ومن الجيد أيضا إخوتي توفير مصدر للمياه كالمشربيات النظيفة كالتي نخصصها للدواجن، ووجود معلفيات للطعام بالقرب من مصدر المياه، وينصح بتنظيفها وتعقيمها دوريا. أيضا تغيير المياه كل يوم فإن أمكن مرتين في اليوم، خاصة في فصل الصيف، لأن المياه تسخن بعامل الحرارة وقد يسبب لهم مرض الشخرة وهو مرض تنفسي. في العموم إخوتي الأعزاء، الحمام لا يحتاج إلى أماكن أو مساكن باهظة الثمن، فكل شخص يضعها في اللوفت أو المكان الذي يستطيع توفيره، ولكن مع العمل على توفير الشروط التي أوصينا بها سابقا. كما أوصي إخوتي المبتدئين خاصة أن يبدأوا تربية الحمام أو مشروع تربية الحمام في المنازل بزوج حمام رخيص مثل البلدي، وذلك ليتعلم فيهم جيدا، وذلك لمقاومتهم الجيدة للأمراض والظروف البيئية الصعبة. ومع الوقت تقوم بتطوير أنواع أخرى في لوفت الحمام الخاص بك، مع اختيار أزواج مناسبة لبعض من نفس السلالة إن أمكن. ومن الفصول المفضلة في بداية تربية الحمام ألا وهو فصل الربيع، وذلك لاعتدال الجو فيه وقلة الأمراض، أو في منتصف فصل الصيف، والتخصص في نوع واحد في البداية أفضل لكم، وذلك لكي لا تلاقي العديد من المشاكل في البداية. فعندما تتعلم جيدا وتكتسب خبرة جيدة يمكنك البدء في سلالات متنوعة وتوفير الشروط اللازمة من عدم خلط السلالات مع بعض لعدم إنتاج فراخ مهجنة وذات دماء غير أصلية. وإلى هنا إخوتي الأعزاء أظن أني استوفيت كل شروط تربية الحمام خاصة للمبتدئين،
فأرجو أن أكون قد وفقت لمساعدتكم في هذا المشروع والهواية الجميلة. ولا تنسونا بخالصي الدعاء والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، فدعمكم مهم لنا لتقديم الأفضل. وإلى فيديوهات أخرى إن شاء الله. سلام.